السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غنحضروا المحنشه لرمضان ان شاء الله، سهلة ومقرمشه ولذيذه جدا. كنحتاجوا 200 غرام د كاوكاو و200 غرام ديال الزنجلان، كنطحنوهم جيدا في ال moulinex وكنضيفوا لهم الحليب المحلى المكثف او نيستلي، وكنخلطوا هذا الخليط حتى نتحصلوا على هذا الخليط بهذا الشكل. هنا البنات كنحتاجوا la pâte à filo او ورقة الفيلو، كندهنوها بالزيت طبعا وكنسرحوا عليها طبعا هذاك ال boudin ديالنا طبعا اللي شكلناه او الحربوش ديال الخليط ديالنا ديال الكاوكاو والنيستلي والجنجلان، وكنلويوهم وكنقطعوهم قبل ما ندخلوهم للفران باش ما يتخسروش معنا كيطيبوا، وكنديروهم في الفرن درجه حرارة 180 درجه، وبعد ما كيطيبوا بعد 20 دقيقة كتسقيوهم بالعسل وماء الزهر. وطبعا الى عجباتكم الوصفة لي نهار اليوم كنتمنى فعلا انكم تشجعوني ب like والاشتراك في قناتي، وبالصحه والراحة.